وهي واقفه بتمطر عليها فلوس كتير، وبتبص فوق وبتلاقي واحد متعلق وبيطلب منها انها تنقذه وهيديها فلوس كتير. والبنت بتخاف عليه وبتحط كراتين تحته عشان ينزل عليها، وبينط فعلا على الكراتين وما بيحصلوش حاجه. والبنت بتروح له وبتقول انت كويس، وبيكون رد فعله غريب وبيقول لها ابعدي ايدك الوسخه دي عني. وبتستغرب جدا عشان بعد ما انقذته قال لها كده، وبيسمع صوت الولد اللي بيهرب منه جاي، وبيقول لها خبيني وهديكي كل الفلوس اللي معايا. وبتقرر تساعده تاني مره، وبتحط على وشه شحم وبتوسخ وشه، وبتلبسه جاكيت وبتخبيه عشان ما يعرفوش. واول ما بيجي بيسال الشحاته شفت واحد نط من البلكونه، وبتقول له لا تعالى ساعدني باي حاجه. وبيقول لمراته مفتاح البيت بتاعته معايا وانا مش همشي غير لما اقتله، بعد كده هاتلك انت. وبيطلعوا على البيت وبتقعد تطمن عليه وبتقول انت كويس، وبرضه ما بيرضاش يشكرها وبيقول لها قلت لك ابعدي ايديك الوسخه دي عني. وبتستغرب جدا وبتاخد كل الفلوس اللي معاه، وبتقول له استنى لحد ما اجي وانا اطلعك البيت. وبيقول لها انت رايحه فين؟ وبتقول له مالكش دعوه وبتمشي. وهو قاعد الناس بتفتكره الشحات وبتديله فلوس. فبتيجي البنت وهي شكلها متغير جدا، وبيطلع انها شرب بالفلوس لبس ومكياج. وبتقول له لبسني الخاتم اللي معاك، وبيقول لها ليه؟ وبتقول له قلت لك مالكش دعوه. وبعد ما بيلبسها الخاتم البنت بتطلع له وبيقول لها انت مين؟ وبتضحك عليه وبتقول له انت مش عايز تتعرف عليا، وبتعمل نفسها معجبه بيه. وفعلا الولد بيقرب منها وبيقول لها انت حلوه قوي، فبترفع عليه السكينه وبتقول له ما تطلعت خاينه، هو امال زعلان ليه؟ وبتقول له لو ما مشيتش هموتك. وبيخاف منها وبيطلع يجري. وبعد شويه بيدخل الولد البيت واخيرا بيشكرها عشان انقذته. والولد بيحبها وبيقول لها احنا لازم نخرج مع بعض، وفعلا بيخرجها وبيفضلوا يهزروا مع بعض لحد ما الاتنين بيحبوا بعض.